لما بكون عايزة ادلعهم كده واعمل لهم اكلة كده حلوة، بيحبوا ياكلوها بره، بس نعملها في البيت عشان طبعا الظروف المادية والاقتصادية اللي كلنا طبعا بنمر بيها. مفيش احسن ولا اجمل من الاختيار للطاجن ده. الطاجن ده بجد خطير، هينقلكوا كده لعالم تاني بره بمبلغ وقدره. لا، هنعمله في البيت بكل سهولة. تعالوا مش طول عليكم واقول لكم المقادير ايه وطريقة التحضير ايه. يلا بينا. اول حاجة بقى في طاسة كده على النار هجيب مادة دهنية، ممكن نستخدم زيت وسمنة، زيت وزبدة زي ما انتوا كده حابين. بس عايزة اقول لكم الزبدة في الموضوع ده هتبقى بجد اختيار حلو قوي. هبتدي بقى تبتدي ان هي تدوب معانا، وهبتدي ان انا احط كده بصلتين يكونوا متوسطين مفرومين ناعم. وهنا الخطوة دي مهمة جدا، البصل معانا يكون مفروم ناعم عشان انا مش عايزة احس بيه في الطاجن، او يبقى معانا قطع كبيرة في قلب الطاجن بتاعنا. هبتدي بقى البصلة كده تبتدي تدوب معانا وتتشوح كده معانا وتاخد كده لون كده شوية مش كتير. وهبتدي انزل بثوم مفروم معانا كده في الكبة مع ليمون، وممكن طماطمايه صغيرة وفلفل سبايسي، تتبيلة كده او بهارات كمان السمك هتديله طعم حلو جدا. هقلبها بقى كده بالشكل ده، وهبتدي بعد كده هيكون عندي نص كيلو من الجمبري، هبتدي انزل بيه كده بالشكل ده. وهنا انا مختاره كده جمبري يكون وسط ما يكونش صغير علشان يبان معانا في قلب الطاجن. بصوا اكله خطيره يا جماعه. بما اننا بقى داخلين على الاعياد وكمان المناسبات ان شاء الله باذن الله السعيده، وسنه بقى جديده تكون سعيده، هنعمل بقى الوصفه دي كده باذن الله وتكون سنه خير وسعاده. هنحط بقى كمان معاها فلفل الوان متقطع كده صغير وشويه من الشبت، هينقل الموضوع معانا لحته تانية خالص. هنقلبه كده ونيجي في النص نعمل كده فتحه ونحط عليها معلقه واحده بس من الدقيق. هبتدي بقى اقلب كده الدقيق علشان يبتدي يتحمر معانا ويستوي معانا الدقيق. وهبتدي بقى اجيب دلوقتي ملح وفلفل اسود، وممكن اضيف بقى شوية كمون، بس انا طبعا حاطة بهارات وتوابل السمك في قلب التتبيلة التوم زي ما قلت لكم في الاول. هقلبها بقى كده شوية، وخلوا بالكم الجمبري ما بياخدش وقت كتير على النار علشان ما ينشفش معانا. بقلبه كده شوية، وهنزل عليه بكوباية من الكريمة مع نص كوباية كده من اللبن. لو حسيتوا ان القوام تقيل معاكم، انا عايزة القوام بتاعه يكون خفيف زي ما انتوا شايفين، لان هو بيتقل معانا. ما عندكوش يا بنات كريمه، ممكن تستخدموا كوبايه من اللبن وتحطوا عليها بس معلقه واحده من الدقيق وتقلبوها كويس جدا، وتضيفوا عليها برضو لو حابين مكعب كده من المرق. هبتدي بقى اقلب كده، وبعد بقى ما استوى معانا وادي القوام المناسب معانا، هبتدي بقى احطه كده في طواجن. هكون بقى شغلت الفرن علشان على طول هدخله بسرعه على الفرن. يا ريت بقى يا حبايبي لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اللايك والشير للفيديو. بعد كده بقى هحط كده شوية جبنة كده موتزاريلا، لو عندك بقى اي نوع جبنة شيدر بارميزان تقدري برضو تحطي على الوش زي ما انت حابة. حط بقى هنا شوية من الجبنة الشيدر وشوية من الجبنة الموتزاريلا على الوش. وهكون مشغلة الفرن زي ما قلت لكم، بس هكون مشغلة الرف اللي تحت علشان يبتدي ان هو الجبنة تبتدي ان هي تسيح معانا، متخليش الشواية على طول علشان الجبنة ما تنشفش معاكي. هدخلها بقى كده الفرن لمدة بس حوالي ربع ساعة، وهطلعه لان طبعا كل حاجة مستوية فيه. وعظمة العظمة، بصوا بقى الجمال والحلاوة بجد حاجة كده خطيرة. خد بقى لون، فتحت عليه الشواية بعد الربع ساعة علشان ياخد كده اللون الجميل القمر ده من فوق. الطاجن ده بجد يا جماعة من احلى واجمل الطواجن. بره غالي جدا، يعني الطاجن ده الواحد ممكن ياكلوا فيه فردين او ثلاثة كمان. بره بيتباع باكتر من 600 جنيه. عايزة اقول لكم بجد توفير التوفير، هتعمليه بكل سهولة. وده حتى بنص كيلو بس جمبري، شوفوا هيأكل كام فرد في العيلة. بجد سوبر توفير، حاجة كده عظمة العظمة، وطعمه بجد خطير. لما تجربوه ان شاء الله انا واثقة ان هو هيعجبكم. كنت معاكم مي امين، واستنوني في وصفات تانية جاية كتير.